سلام، ان شاء الله تكونوا بخير. جيت اليوم باش نشارك معكم حلول الانشطه تاع الكتاب المدرسي من الانشطه السنه الخامسه ابتدائي بيان سور، صفحه 10. نقراو لا كيستيون واللي تقول j'entoure les animaux qui vivent dans le désert. كما قلت لكم هنايا هذه انت تقرا مع il avec s و elle avec s. j'entoure معناتها أحيط الحيوانات اللي هما les animaux qui vivent dans le désert. le verbe vivre معناتها يعيش. dans le désert، désert هو الصحراء صح. نشوفوا les animaux اللي عندنا باش نعرفوا وينهم اللي يعيشوا في الصحراء ولا شا du désert. قط الصحراء. لو شامو هو الجمل. لو غيبار دو ديزير فهد الصحراء. عندنا هنايا لوغس، لوغس واللي هو الدب. عندنا لا فاش، لو شيان، وعندنا لو سيربون اللي هو الثعبان. عندنا لو فانك هو الفنك، وعندنا لو dromadaire. لا ديفيرونس ما بين لو شامو و لو dromadaire هي لو شامو عنده دو بوس و لو dromadaire عنده اون سول بوس صح. نبداو دروك. كيما كان هنا الحيوانات نعرفوهم احنا باسكو يعيشوا معانا، واللي هي لا فاش البقره، وعندنا لو شيان هذو باينين بلي يعيشوا معنا حنايا صح. نشوفوا دوطخ زانيمو. عندنا لو شا دو ديزير، هو في روحو راه يقولنا دو ديزير، هذا راهو باين بلي يعيش في الصحراء. ستادير انا شندير ندير له كيما هكا، ندير له دائره عليه. لو شامو وين يعيش معنا؟ لو شامو ما يعيش معنا، يعيش في الصحراء. بليتو ما نقولوش ما نسبوهاش الطريقه تاع التمييز ما بين هذه الحيوانات، ماشي اذا يعيشوا معنا ولا ما يعيشوش معنا، باسكو كاين ناس اللي يعيشوا في الصحراء هو يعيش معاهم. حنا خاصو اللي يعيش في الصحراء، هذا ما يعيشش في المناطق الشماليه، يعيش في المناطق الجنوبيه تاع الصحراء. عندنا لو شامو، لو غيبار دو ديزير، نيشان هذا الثاني يعيش في الصحراء باسكو قال لك دو ديزير. لوغس باغ كونطخ الدب ما يعيشش في الصحراء، كتبوا هنايا الدب. لافاش البقره هم باينين صاي. البقره صاي قلنا بلي ما تعيش في الصحراء. لو شيان ثاني ما يعيشش في الصحراء هو الكلب. لو سيربون يعيش في الصحراء ونديروا عليه كيما هكا. لو فانك يعيش في الصحراء والفنك. وعندنا ثاني لو شامو يعيش في الصحراء، نديروا عليه كيما هكا. لو dromadaire، سمحوا لي هنايا غلط صح. كملنا لا كيستيون نيميرو 8. نشوفوا لا كيستيون اللي تجي موراها. لا كيستيون اللي موراها واللي تقول لنا je classe les animaux dans le tableau. je classe معناتها اضع ولا ارتب ولا ارتب. هنايا قصدو اضع. je classe نحط نكلاسيهم ننظمهم صح. لي زانيمو شكون هما لي زانيمو؟ بيان سور بلي هادو لي زانيمو اللي طاهم لنا من قبل، ما غاديش نجيبو حنايا حيوانات واحده اخرى من ريسانا ونحطوهم له هنايا. شا قال لك؟ لي زانيمو سوفاج. عندنا هنايا دو كاليتي دي زانيمو، لي زانيمو سوفاج و لي زانيمو دوميستيك. قلنا بلي دوميستيك معناتها اليفه اللي ما تاذيش الانسان، وهنايا سوفاج معناتها متوحشه، متوحش صاي. نبداو بالحيوان الاول واللي هو لو شا دو ديزير. وين هالالف هنا اللي يعيش معنا؟ هذا قلنا دو ديزير ما يعيش معنا، هذا تاع الصحراء. هذا سي با ان انيمال دوميستيك. وين يتكلاسا؟ يتكلاسا هنا لو شا دو ديزير.
صح. نبداو بالحيوانات الاليفه اللي تعيش معنا، ومن بعد كينا نشوفوا اللي يدخل لنا فيهم الشك. صح. عندنا لو شيان، حيوان اليف ولا متوحش. لو شيان يعيش معنا وما يأذيناش، نقولوا لو شيان. صح. عندنا ثاني لافاش، حيوان اليف. عندنا ثاني حيوان الاخر اللي باين. نكملوا دروك مع لي زوتر زانيمو، هذو قلنا باينين. صح. نشوفوا لو شامو. كاين بزاف ناس اللي تقول لك الحيوان اللي يعيش في الصحراء هو حيوان متوحش، بصح حنايا نشوفوا الميزه تاعو اذا يعيش مع الانسان ويأذيه ولا لا. عندنا حيوان الجمل ما يأذيش الانسان، باغ كونطخ يستخدموا في الترونسبور، في النقل وكاع ولا حمل الاشياء. سما نديروه مع لاكاز هذه تاع الحيوانات الاليفه. لو شامو. صح. لو غيبار دو ديزير، هذا لو غيبار دو ديزير فهد الصحراء او حيوان متوحش. لو غيبار دو ديزير متوحش. لوغس ثاني متوحش. واش صح هذا لو شيان. لو سيربون متوحش باسكو يأذي الانسان، سواء يعيش في الصحراء ولا يعيش في يأذي. وعندنا لو فانك، ثانيك حيوان متوحش. لو فانك. لو درومادير كاين اللي يصنفوه مع المتوحش، كاين اللي يصنفوه مع الاليف، حنا نديروه مع الحيوانات المتوحشة. le dromadaire. C'est bon? Les animaux sauvages sont le chat du désert, le guépard du désert, l'ours, le serpent, le fennec et le dromadaire. Par contre, la vache ou le chien ou le chameau, ce sont des animaux domestiques. صح. دونك نكملنا مع هاد لاباج 10. on passe à la page 11. صح. la première question اللي تقول j'écris le sujet de la phrase. j'écris le sujet de la phrase. عندنا le premier sujet la gazelle, le deuxième le chameau. عطيلك هنايا des photos. La première phrase, qui est couché sur le sable. Qui est couché sur le sable. couché معناتها راقد، هنا ماهوش راقد. صح. qui est couché sur le sable شكون اللي راهو مجمع على الرمال. هو هذا شو راكم تشوفوا هنا، رانا نشوفوا في الجمل واللي هو le chameau, c'est-à-dire le sujet هو le chameau. E-A-U. صح. qui court sur le sable شكون اللي راه يجري في الرملة. le sable هو الرمال ياك. هي الغزالة لا غازيل. صح. le sujet باش نعاودو نأكدو مليح، le sujet هو اللي يقوم بالفعل، هو الفاعل. صحيح. صح. la deuxième question هي je regarde l'image puis j'écris. il كملوا مع la question suivante واللي تقول je regarde l'image puis j'écris. il معناتها هو ولا elle اللي معناتها هي. je regarde معناتها انظر الصورة، puis هذه معناتها ثم، j'écris il ولا elle نكتب هو ولا هي. باش نديرو لازم قبل نقراو هذو لي فراز.
قلنا لو زيبر ا دي ريور. لو زيبر عنده هذه خط كحل بيض بعد كحل بعد بيض وبعد كحل، هذو اسمهم لي ريور. لو زيبر ا دي ريور. كيفاش حنا نعرفوا ولا نستخدموا هذا ولا هذا؟ دابور نحوسوا على السوجي تاع هاد لا فراز. لو زيبر ا دي ريور، قالك الحمار الوحشي عنده هذه الحيات هاك. هذا هو لو سوجي تاع لا فراز. لو سوجي عندنا هذا لارتيكل ديفيني لو. باش نعوضوا لو زيبر، زيبر هو الحمار الوحشي ولا نعوضوه بهي؟ هو إل، سما لا نكتبو إل هنايا، هو إل. نشوفوا لا دوزيام فراز. لو ليون a une jolie crinière. Le lion a une jolie crinière. Le lion هو الأسد. a le verbe avoir عنده une jolie معناتها جميلة. crinière هذه هي لا crinière، هذا الشعر اللي راهو ملتف حول الرأس تاعو كاع كيما هكا مهود عند الرقبة، هذا يسموه لا crinière du lion. لو ليون هو السوجي تاع هاد لا فراز. باش نعوضوه بإل ولا بآل؟ الأسد كاع طولو عرضو، ياه ما نطيقوش نعوضوه بآل، عيب. نديرو إل هنايا هو صح. La girafe a un long cou. La girafe a un long cou. الزرافة هي لا جيراف عندها عنق طويل. لو كو هو العنق. العنق صح. نسيت هنا ما قلت لكمش لا كرينيير بالعربية الفصحى اسموها بتة الأسد. هذا الشعر اللي ملتف حوالين الراس تاعو رقبته اسموه البدة صح. لا جيراف ا ان لون كو. الزرافة هي فيمينا ولا ماسكولا؟ لا جيراف كي قالنا لا سيتادير فيمينا، إما حنا نعوضوها ب ال. هذا لو برونون بيرسونيل. ولا نكتبوها بالاو اللي دايره هكا ال صح. هنايا نكونوا كملنا هذه الصفحه اللي هي رقم 11. نقولكم هنا على حاجه برك قادر السؤال يتطرح بطريقه اخرى. يقول لك هنايا trouve le sujet puis remplace-le avec le pronom personnel qui convient. trouve اوجد الفاعل هو السوجي، après remplace-le عوضه بلو برونون بيرسونيل كي كونفيان. قادر إل قادر ال. واذا كانوا عندنا ميز دي برونون بيرسونيل واحد اخرين دي سوجي واحد اخرين كيما نو ولا شغل موا اي مون كاماراد نعوضوها بنو. نقولوا سميرة اي سامير نعوضوها ب ال افيك اس. قادر كيما هكا ولا قادر يقولك remplace le avec le pronom personnel qui convient. نتوما على الفهم تاعكم تاع السؤال. سي بون كملنا 10 و 11. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله واللي فيها نكملوا صفحات الباقيه.